وقفة تضامنية مع صاحب الجلالة. ودافعتم على صحرائه وقفة تضامنية مع صاحب الجلالة من أجل وحدة ترابنا، وحدة تراب المملكة المغربية. إن الصحراء مغربية وستبقى مغربية، ونحن وراء صاحب الجلالة في جميع قراراته ونؤيده، ونحن معه أينما حل وارتحل. لقد كنا جنود مجندين ولا زلنا اليوم ونحن متقاعدون ندافع عن هذا الشعار الذي هو شعار الله الوطن الملك. الاعتراف الولايات المتحدة الأمريكية بسيادة المغرب على الأقاليم الجنوبية على الصحراء المغربية، ما هذا إلا دليل نجاح الدبلوماسية المغربية بقيادة وحكمة صاحب الجلالة الملك محمد السادس. وهذا الاعتراف ما زاد إلا مغربية الصحراء، ما دامت الصحراء مغربية لا زالت مغربية إلى الأبد. باسم الجمعية الوطنية لقدماء المحاربين وباسم جميع المتقاعدين الشرفاء، نحن اليوم واقفين وقفة تضامنية وراء صاحب الجلالة نصره الله في وحدتنا الترابية، في وحدتنا الترابية وفي مغربية الصحراء، على اعترافه المطلق بوحدة الترابية وبصحرائه المغربية. نحن دائما أبدا نجدد ولاءنا ووراء صاحب الجلالة نصره الله في جميع قراراته وقرارات في جميع قراراته وقرارات الأمم المتحدة في قضية صحرائنا المغربية.